سلام البنات، j'espère que راكم ملاح. اليوم 9 jour تاع رمضان، صحة فطوركم. انا اليوم حبيت ندير كسره محشيه وحبيت نشارك معكم الوصفة تاعها. الوصفة تاعها بزاف سهلة وما فيهاش بزاف خدمه. وقبل ما نبداو كالعادة ما تنساوش ديروا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم. نبداو الوصفة تاعنا. واش راح نمد لكم؟ الكيل كاع كيلتو بهذا الكاس اللي يرفد 240 ملل. العفسة الاولى درت 3 كيسان تاع سميد moyen، كاس تاع فرينه، مغرف كبيرة تاع سكر، مغرف صغيرة تاع خميره الحلوى، مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، مغرف صغيرة تاع ملح، وربع مغارف تاع زيت. ربع مغارف درتهم في هذا الكاس، جاتني هذا القيس اللي درته لكم بيدي. نبداو نخلطو. كما قلت لكم درت السميد ومن بعد زدت له الفارينه، خلطتهم شويه، من بعد زدت السكر، خميره الحلوى، خميره الخبز، ملح، زدت لهم الزيت، وفي الاخر لميت كلش بماء دافي حتى ولات العجينة طرية وشاده روحها. من بعد نغطيها ونخليها تريح قيس 20 minutes. نروح للحشو. ندير la sauce tomate، نحتاج فيها حبه بصل تكون كبيرة وثلث حبات طوماطيش moyen، ملح وفلفل كحل. نحكم مقلة ندير فيها شوية زيت نخليه يسخن، ومن بعد ندير هذاك البصل نخليه يتقلى شوية. من بعد نقطع هذوك الحبات تاع الطوماطيش قطع صغار ونديرهم في هذيك المقله، نخليهم يتقلاو bien حتى يذوبوا. نبداو نديرو في les épices، نديرو مغرف صغيرة تاع ملح ونص مغرف صغيرة تاع فلفل كحل. اما بالنسبة les épices اللي حنديرهم دوكا، العكري هذا اختياري، اللي يحب تجيه بزاف حمراء واللي يحب تجيه normal. اذا حبيتو تجيكم بزاف حمراء ديروا العكري، اذا ما حبيتوش خلوه. انا درت وزدت نص مغرف صغيرة تاع زنجبيل، خلطتهم bien وخليتهم يطيبوا حتى عقدت bien هذيك la sauce. من بعد زدت لها مغرف كبيرة ماشي معمره تاع طوماطيش تاع الباطا. خيرت الزيتون والفرماج وال thon باش نديرهم في la farce. مور ما ريحت العجينة جبتها قسمتها على 4، درت زوج كبار على زوج parce que كي نحل وحده كبيرة نديرها من التحت ووحده صغيرة نغطي بها من الفوق. نحكم papier cuisson ندير فيه شوية زيت ونبدا نحل العجينة الاولى الكبيرة. مور ما نكملها نزيد نحكم papier cuisson واحد اخر ونزيد ندير له شوية زيت ونحل ال deuxième الصغيرة. ال deuxième نجيب اللي نديرها من تحت هذيك الكبيرة وندير فيها la farce. هنا خلطت la sauce tomate مع كيما قلت لكم الزيتون وال thon. مور ما درت la sauce tomate هنا زدت الفرماج وزدت شيدار وجبت la deuxième وغلقتها بها وغلقت bien les coins باش ما تخرج ليش كاع هذيك la sauce. سقمتها bien درتها مليح مدورة. من بعد حطيت المقله تاعي تسخن وحطيتها فوق المقله بال papier cuisson. هاي لك مور ما طابت. ولا هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، ان شاء الله يكون عجبكم. واذا عجبكم كالعادة ما تنسوش تخلوا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم وتاكتيفيو la cloche باش يلحقكم كاع الجديد اللي نحطو. ودوكا ما عليا غير نقول لكم غير بقاو على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye.